اوكي فايقين، بس بدي افرجيكم التحضيرات اليوم. عنا جندر ريفيل تمام، بس ليكم مين عم بيزين. تارام، هاي. هي اول مره بكون في حدا عم بيزين لمناسبته هو. على فكره ليكم التحضيرات هون كلها. هونيك قدامنا منظر بياخذ العقل، اوكي، بس ميرسي ميرسي. وجنبي منظر بياخذ العقل كمان، بس الشيء الاحلى هو اليوم. اليوم يا جماعه عن جد فعليا يمكن من احلى ايام حياتي. اليوم ما بعرف، قبل ما تصير هي الجندر ريفيل حاسه ما بعرف ابكي. كثير مبسوطه. تعالين محضره حالها هيك، انه يعني كانه جد، كانه لإلنا عن جد هذا البيبي هيك من مننا يعني. عن جد يعني هذا البيبي قبل ما تجي رح اقول لك يعني عن جد يا عيون خالتك، يعني يا عيون خالتك يا عيون خالتك. حبيبي اوكي، اليوم في جندر ريفيل لاختي، فكتير مبسوطه، كتير متحمسه، لانه حتى انا ما بعرف، بس هون لؤي بيعرف. انا بعرف على يا جماعه، انا اللي بعرف. أوكي. شوفوا يعني هو واحد من اثنين، يعني يا ازرق يا زهري. المهم انا لبست ازرق، هو لبس زهري. اليوم كتير عنا تحضيرات، كتير اشي لازم افرجيكم اياها، بس قبل كل شيء رح اقول كلمه لاختي. ان شاء الله يا رب بخلاصك بالسلامه، ان شاء الله هيك بشوفك ام بعد كم شهر يا رب كون معك. وما مصدق اصلا انه اختي حامل، فكيف اذا بأجى البيبي. بس لؤي بيعرف جنس البيبي تمام. شفتونا رحنا عند دكتور، الدكتور عطته للؤي جنس البيبي وما قال لي لإلي. طبعا عجزوا تالين وقالين وجوزها لقالين انه يا جماعه انه بس شو هو، قال لي شو هو، مستحيل ما حدا بيعرف غيري. نبلش نفرجيهم كل شيء، يلا ليتس جو. اول شيء لؤي لابس زهري تمام. يا ويلك انت ليش لابس زهري؟ مشان ما نغشش يعني، انا والله مو انا اللي اخترت هذا اللون، يعني انا اللي اخترت لك اللون. معناتها لا، تالين قالت لي مسوك البوس هلا قميص الزهر. اوكي، وانا لبست ازرق، مع انه انا جاي على بالي بنت كثير، بس ما بعرف ليش حاسسني قلبي انه صبي، فانا رح صوت صبي. لؤي ما فيك تصوت صبي، لازم انا ما رح صوت. ايوه انا رح صوت. يلا تعم فرجيهم، تيجي من هون ليكو. تم تم هلو. هاي لما بنحب بتصير الدنيا الوان، لا زمان ولا مكان، وبتنسى اسمك شو كان. لما بنحب بتصير الدنيا الوان، لا زمان ولا مكان، وبتنسى اسمك شو كان. عن تالين هلا عم بتصور هيك، تاخذ لقطات، شيء فني وشيء احترافي، شيء اخراجي مثل ما بتعرفوها هي. يعني شوفوا لي مثلا، ها ليكوا هون انتبهت. واو واو، هيك شوفوا هيك المخرجين بيكونوا بهالشكل. بيجي اوسكار بيخرب لكم كل شيء. كم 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 يا لطيف. شو هذا؟ لك شو هذا؟ عن جد زينه رائعه. طبعا كلها اختي عاملتها على فكره. صورت لكم نحن وعم نعمل، ونحن عم نشتغل معها، نحن بس كنا عم نلهيها وبنرقص وهيك، وعرفتوا حركات وهيك. هي اللي عملت كل هالشغلات ولهيك تاخرت لهلا ما اجت. حرام، نحن كنا خلصنا وكلنا هون وهي لسه فوق عم تلبس. هلا اول ما تجي بصور لكم. هلا بتجي صاحبه البيبي. هون عنا الاب الصغنوط الصغير، اهلا وسهلا. اوكي هلا بما انه فرجيناكم كل شيء عملناه هون وكل التحضيرات وهيك، ولسه ما اجت اختي، فيلي بدنا نعمله هلا ناخذ تصويت كل حدا. يلي بيقول صبي بنحط له هون انه صبي، ويلي بيقول بنت بنحط له بنت. جاهزين؟ يلا اللزقات هون. ليكو هون عنا تيم بوي، هون عنا تيم جيرل. تيم بوي اور تيم جيرل؟ تيم جيرل. ايوه. ماما صبي او بنت؟ بنت. بنت؟ يا حبيبي صار بدنا بنات اكثر. يلا مبروك ماما. مرسي. ليكو هلا تيم البنات بيقعد لحاله وتيم الصبيان بيقعد لحال. ايوه لونا دورك. انا قبل ما يخلصوا هلا انا بدي بنت، يعني انا بتمنى بنت، بس صوت ما بعرف ليه احساسي انه لابسه ازرق. احساس. يلا جوي. صبي. هاي احلى صبي لجوي. هون عمو للولد او البنت اللي جاي، عمو الصغير يعني. يلا صبي او بنت؟ صبي. كمان هاي احلى تيم صبي. جابي صبي. هاي احلى تيم صبي. متأكد؟ طيب يلا صبي ولا بنت؟ انا لابسه زهري بس حاسسني قلبي صبي. يا حبيبي ما شاء الله بدنا
بدي صبيان. ليكوا الصبيان؟ ليكوا البنات؟ حاولوا تصوتوا بناتي يا شباب. انا عبالي بنت. يلا سلمى عندها بنت. عبالي بنت خلص بيجيبوا لك بنت. يلا هون بحب اعرفكم. اكيد صبي اكيد احنا تحوشي جاهز لقيكم هون عمته للصبي بيشبهني كمان. ايوه سبته للصبي للبنت. انا ليش كل شيء صبي صبي صبي؟ هلا انا يعني لبست ازرق بقول صبي، بس انا من اول يوم احساسي بنت. الحمد لله حدا قال بنت على البنت. ستين بنات. يا ماما تعرفي شو؟ انه انا ما قلت انه هي ستة للبنت. حزرك ليه؟ ليه؟ نسيانة انه امي ستة للبنت. الستات اثنيناتهم بنت يا شباب، يعني شو مشان؟ بحب ذكر انه انا بعرف شو هو الولد بس ما راح اقول. يلا صبي او بنت؟ انا بتمنى يكون صبي. تعال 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 بحب الولد الاول صبي. تفضلي. ميرسي. يا ويلكم والله. صبي صبي؟ ما جيت قلت صبي او بنت. صبي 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 او بنت. بنت. يلا صبي او بنت. بنت. يلا ابو حرب صبي او بنت. بنت. ياه جوجي مكيف ليش هيك؟ جوجي مفكر انه اذا صوتوا البنات اكثر فخلص تشي رح تجي بنت. بابا مو بالعدد الشغله. شدوا للولد. يلا بابا صبي او بنت. هيك صبي يعني انه ويلكم جيبوا بنات هيك يعني ما بصير نقول بنت. يلا مين هسه في هون؟ هون ما ضل حدا. اوكي هلا بدي اطلب منكم شغله، الصبيان وقفوا تيم والبنات يوقفوا تيم. هلا قبل ما ينزلوا اختي وجوزها بدنا نشوف تيم الصبيان قد ايه وتيم البنات قد ايه، اوكي؟ الصبيان يوقفوا هون والبنات يوقفوا هون. يي جوجي الشاب الوحيد اللي مصوت بنت. هلا اوسكار بده يختار. يلا اوسكار صبي او بنت؟ هلا اوسكار بده يختار، طولوا بالكم. يلا اي وحده هي او هاي. يلا اوسكار. يلا اوسكار. اوسكار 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 اوسكار. يلا يلا اوسكار. خسرتوا انتوا لهلا. خلونا نعيد وقفوا هيك. تيم البنات 1 2 3 4 5 6 7 8 خسرانين اصلا. ها تيم الصبيان 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. طب يطلع بنت ولي. اوكي ليكو هلا في هيدا البالون طالعين عبي. باي باي. هلا اللي المفروض يصير انه نحن نعبي يا هاد يا هاد اللون جوا البالون. تمام ليكو البالون طبعا هون. أوكي. شو مكتوب عليه؟ جيرل اور بوي وبيكبر كثير وما ببين شو في بقلبه. هو المفروض نحن نحط يا ازرق يا زهري. تمام بالبالون. تمام بس يلي رح نعمله انه نحن رح نحط ازرق وزهري ويلي رح يصير انه نحن محضرين لهم طريقه ثانيه ليعرفوا جنس المولود. اوكي طريقه كانت اختها لتعلين كثير حابه تكون وقدرنا نجيبها. اوكي تمام. يلا. فهي حلمه يصير هيك شيء يعني والحمد لله قدرنا نحقق لها حلمها. يعني المهم هلا رح نعبي زهري وازرق. اوكي يلا. وقعهم بالارض لؤي. طيب هيك الكل ناطر تحت، الكل متحمس تحت. اسا ما شفتوا ولا اختي ولا شفتوا جوز اختي، بس هلا رح يكونوا نازلين لتحت فلازم يكون حاضر كل شيء يعني قبل ما ينزلوا. هو فكرنا ما نحط بقلبه شيء ابدا، بس المشكله بدهم يعملوها هيك عرفتوا، اذا ما سمعوا صوت فبين المقلب يعني. كثير مبسوطه. اوبا كثير حلو. يلا ليتس جو. تركنا لهم زهري وازرق. الارض كلها زهري وازرق عشان يضيعوا. بيضيعوا لا هاي من الماضي بعتقد تشوفها بعد كم سنه بس تصير شوي بتستوعب الحياه. وبدي صور معك فيديوهات على قناتي وحتى لو بنت وقت نلعب طابه يعني شبه وبنت ما كثير بتفرق يعني. بحبك كثير وناطرتك لحتى تجي كرمال نلعب سوا ونتسلى. لاف يو. بحبك كثير وناطر اشوفك. بحبك كثير وناطر كرمال تجي تنلعب انا وياك سوا. بحبك كثير وهيك ان شاء الله بتجي وبنلعب سوا وبنتسلى وبنشوفك هيك كبير وواعي مثلي. حبيب قلبي ناطرتك او ناطرتك عم نستناك وفارغ الصبر. بحبك او بحبك كثير ناطركم اسرع وقت تجوا. اول شيء كلهم عم يحكوا بصيغه الصبي، ثاني شغله انه جايين عالم حاسه انه اختي رح تجيب 7 اولاد مو انا ما بعرف شو بدي اقول، اول مره بعيش هالشعور هيدا كثير ملبكني انا، هي اول مرة بحس هيك بخف قلبي كبيرة، بتمنى تلي يا بيبي يا تيتا. الله يقدرني ويقدر احضني وكون حدي. إذا بلشنا هيك قلبي كون حدي. راح أبكي أنا كمان. بكونا يا شباب اليوم راح تقلب تروح. بحبك
علي صوتك ما عم يطلع صوت. يلا بتحبك كثير يا عمتو. بحبك كثير يا حبيبي. بابا من تيم الصبيان فقال له خلص بحبك كثير. شوفي اول شيء بتمنى تكون او تكوني مثل امك ومثل ابوك، اثنين تاخذي من هذا الشيء المنيح وتتركي الشغلات الباقيه، وتاخذي من الشيء المنيح وتتركي الشغلات الباقيه، واكيد رح تكوني كثير مبسوطه بحياتك او اكيد رح تكون كثير مبسوط بحياتك ان شاء الله. يا رب. ف يا رب. اوكي انا بدي اقول اذا بيجي صبي فرح يجي اخ لجوجي، اذا بيجي بنات رح تجي اخت لجوجي، المهم تجي بالسلامه ورح احبك يعني اجوجي. هلا رح نطلب العرسان. الو تفضلوا لعنا. 1 2 3 اول شغله بدنا نعرف الام والاب شو رايهم. عندكم هون تيم بنات، هون عندكم تيم صبيان. قالين تيم بنات ولا صبيان؟ بنات. بنات لابسه زهري وهيك اكيد بنات. بس بدون اسئله اللون بعرف اللي هلا. الله معك لهنيك. يلا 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 اعطيهم البنات. تيم بنات ولا صبيان؟ اكيد صبيان. اوكي هلا ما قلنا لكم 1 2 3 اوكي هلا صار وقت انه نشوف عن جد صبي او بنت. اكيد صبي ولا بنت كثير كثير بدي انبسط شو ما كان، اهم شيء الله لا يحرم حدا هالنعمه. صبي ولا بنت للام بالنسبه للام يعني بيكون نفس الشيء. هلا شو بنتمنى؟ انه انا بقول انه حلو اول ولد بنت عشان هيك تكون بنوته مثلي. وكمان حلو صبي خلقه كامله وبس ان شاء الله يا رب. يلا جاهزين بنات هون وقفوا، الصبيان هون وقفوا.
بتشبهني وبتطلع طبقه وبتحب خالتها. لا لي بنت بنت بنت. بابا راح تجيك حفيده جديده. امي بالسلامه. روح الماما عمر الماما انتي حياتك وانتي غرامة. العيون عيون الغزالة. لما منحب بتصير الدنيا ألوان، لا زمان ولا مكان، وبتنسى اسمك شو كان. بدي يا حلوي تفسير، عم حب الدنيا كلها، شو القصة اللي عم بتصير؟ قلبي عم يسأل، بدي يا حلوي تفسير، عم حب الدنيا كلها، شو القصة اللي عم بتصير؟ فيك تقول بدني كل شي صار، حتى نكفي المشوار ونعيش لحظة. لما منحب بتصير الدنيا ألوان، لا زمان ولا مكان، وبتنسى اسمك شو كان. لما منحب بتصير الدنيا ألوان، لا زمان ولا مكان، وبتنسى اسمك شو كان. لما منحب بتصير الدنيا ألوان، لا زمان ولا مكان، وبتنسى اسمك شو كان.